سلام يحوات كما وعلكم كما يالهم إذا أخانا زوم كما يرنا جسيس خندالو مصحفتين تاي زحاشة كابي كانوا مصحفتي عينو تتحدثتكمني تازا بلد أتانا زبلا أب لوكال لايبراري مزجوبو أب تعجزهم مواتيو نحب عادين لستو تخونكم أب لوكال تعجزهم دول لايبراري مزجوبو مثلا لكم مستمزجكم كأني ممبرشيب كارد حسكم تن ممبرشيب كارد حجي كلتا مخسب على واحدة مصحفت حسكم جزاهم تخارو زيرو لهم مصحف سلك يحكم تخارو نسلسل سومون جلمله دحان تريهمون دحدسكم مساهم أنا خلت مصحفت مالتي مع إخواني كمبيوتر نايت أبت لايبراري كمبيوتر سلزلهم كمبيوتر نايت لايبراري تقوم هاني مثلا لكم حنت ساعات معلت مالتي كارد زلوا وسب حنت ساعات تكمل الله إلي نحكي قلت هلهم كوينهم كأن ناتكم من نايركم من كارد ناي كلاتكم توصلوا بحده زبالة couple of hours لكم مالتي حجبوا أنت خانة كمبيوتر كأود تمرتت مهارو زخون أقول الله مصحف تخون قال ملا مالتي أنت زي كوينو ولا سوفت وير صارله زخون عين زناي وورد دوكمنت إكسل باوربوينت قال نقراتي نحرد تقوم لهمكم نورمالي أتفلتواني هم أو تقوم تدخليهم ولا تتايبين عجاش زي ما عجاش بفلاي مبزحتك زي موبايلهم تقومون بر لابتوب كمبيوتر مبزحت تقومون نسوزهمكم سون من اللي ممر ليو كاي ترفسخ تصحف خلكم قرب قلطف مبارد لاي نحو كولج كتكودو خيني مودبكم وي زخونه ناي اوفيس سراحات مالتي سلازي وسون بعد نفس الخاله من المماثله زي اللي ابزعد قلعت ولد مسبوليهم دلامودو الحنتي نعيلهم تطفو غزي يبلو من كمزي كاب عندنا مصيخا غناو كمبيوتر سلازي لمنا ابز مس مصانا خن بحدش كنجمرو خلنا حج ولا خنصحف كلنا ازينا زحلاتينا وسون من المماثله سلازي اليوم أنتوا خلنا ناتكم لابتوب دي كمبيوتر كلكم تبقوا نحن نتمرت تحاسبوا لهم فوقكم كذا كوينة إنه جزيو إذا اللايبراري تلاقيكم ساعات صراحة ندخلكم ديهم صراحة نتمولسكم كمل لما مرة تقوم تقوليهم لازم تمزجوا أو تقولوا لهم أيديناتكم سألهم دلوا حنتخا أدراش نايدو خان أدراشهم دنجر زخون اللي ترجع دمسكم كمان نحسكم مثلنا رايحين لهم كم أن مسار أخوهم membership كارت وهاب مالتي so I wish you all the best guys روح معلتي ciao